سلام الغزالات ديالي، نتمنى تكونوا في افضل الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم مشروب اللي سحري رائع. النساء، الرجال، المرضعات، الحوامل وكذلك الاطفال الصغار، مكونات اللي طبيعيه واقتصاديه، والناس اللي كيعانيوا من مشاكل ديال الزكام والعطس والالم في الصدر والالم في الراس والحمى الشديده، غادي يتخلصوا من هذه المشاكل كلها بمكونات اللي بسيطه. وهذا المشروب تشافوا عليه بزاف ديال الناس، وعن تجربه شخصيه علاش كنهضر. ولا تشوفوا الوصفه باذن الله تعالى كيلقى عليها استحسان. وما تنسوناش من لايك الفيديو فضلا وليس امرا، واللي مازال ما اشتركش في القناه ديالي ينزل دابا يشترك في القناه ويفعل خاصيه الجرس باش اللي حطيتها في القناه توصلكم نتوما الاولين ان شاء الله. ومع هذا البرد وهذا السميق لي هذا، والحمد لله على كل حال اللي جا في وقته ما يتلام. وبزاف الناس كيعانيوا من هذا المشكل ديال النزلات ديال البرد، والله يشافي ويعافي جميع المرضى المسلمين ان شاء الله يا ربي. وقلت نشارك معكم هذه الوصفه هذه اللي غادي تلقى استحسان بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من هذه النزلات ديال البرد. مكونات بساطين وموجودين في جميع البيوت كيف ما تعودتوا معايا ديما. وباش ما نطولوش لا فيديو ندوز للطريقه ديال الوصفه. غادي ناخذ واحد زليفه ولا شي حاجه فاش غادي نخلطوا الوصفه ديالنا. انا ناخذ هذه الزليفه هذه، وغادي ناخذ العصير ديال الحامض. كيف ما كتعرفوا الحامض فيتامين سي ومفيد بزاف في نزلات ديال البرد. غادي ناخذ معلقه، كيف ما كتشوفوا هذه المعلقه عندي صغيره، غناخذ 2 معالق كبارين، يعني ما يعادل معلقه كبيره من عصير ديال الحامض. من بعد ما عصرته في العصاره كناخذ داك العصير ديالو. غادي ناخذ 2 معالق من هذه المعلقه هذه اللي عندي، وغادي نضيف ليه العسل. بالنسبه للعسل البنات، العسل اللي عندكم الحر، عندكم كاين ماركات اللي زوينه في العسل اللي عندكم ممكن انكم تستعملوا. انا عندي هذا العسل هذا كيف ما كتشوفوا صراحه زوين. كاين حتى العسل الزمزمي بدون اذكار ديال نذكر الاسماء ديال الشركات. كاين بزاف ديال هذا زوينين. بالنسبه لهذا زوين ولقيت عليه نتيجه الحمد لله. وغادي نخلطوا هاد السيترون الحامض مع العسل ونخلطوا المكونات حتى يندمجوا لينا العناصر. عاد غادي نضيف المكون الاخير وغادي نبدا نحرك كيف ما كتشوفوا معايا هكايا. نبدا نحرك، وصدقوني هاد الوصفه هذه النتيجه ديالها اللي توب. انايا كنت داك الخطره راكم عارفين اكثريه النساء الحوامل والمرضعات ما تيقدروش تاخدي شي كومبريمي ولا تاخدي باراسيتامول ولا شي حاجه. كتاخدي هاد الوصفه هذه كتلقي عليها استحسان. وحتى الوليدات الصغار يمكننا ان نعطيوها ليهم، ما غاديش تضرهم، بالعكس عطيهم نتيجه اللي زوينه. وضروري نعاونوا نسخنوا لهم الصدر ديالهم بشويه زويت بلديه باش تعطيكم نتيجه اكثر. وغادي نواصل التحريك ديالي كيف ما كتشوفوا. نبدا نحرك مزيان حتى كيندمج لنا العسل مع السيترون. عاد غادي نضيف هنا معلقه كبيره ديال زيت البلديه ولا زيت الزيتون ولا زيت العود، كل واحد كيفاش كيسميها. الزيت راه معروفه المنافع ديالها، ما كتخطى حتى دار زيت البلديه، ومنافع ديالها كثيره بزاف. وغادي نبدا نواصل في التحريك عاوتاني تنحرك مزيان حتى كيندمج لنا العناصر بثلاثه بهم وكيولي الشكل ديالهم على شكل واحد المشروب ولا سيرو. انا كنسميه سيرو اللي رائع صراحه، ما يخطى في جميع البيوت وغادي تلقاو عليه استحسان الا جربتوا هذه الوصفه هذه. وما تنساوناش من بعد ما تجربوا الوصفه ما تنساوناش بالتعليق ديالكم الغزاله وعطونا الراي ديالكم في هذه الوصفه هذه. وكيف ما كتشوفوا انتم غادي كيتقال الخليط، ما كيبقاش خفيف بزاف. بعد ما كيندمجوا العناصر كيتقال لنا الخليط. وهذه هي الوصفه ديال اليوم. من بعد ما حتى نكمل الماكله ديالنا هذه حتى الليل نبغوا ندخلوا الفراش ديالنا. كناخذوا معلقه من هذا المشروب هذا ولا السيرو ديالنا وكنعسوا، ولكن موراها ما تاخذوا لا الماء لا حتى شي حاجه. صافي هذه المعلقه الاخيره وكندخلوا الفراش ديالنا. وبالشفاء ان شاء الله يا ربي، بشفاء الجميع ان شاء الله. ونتمنى ان تعجبكم هذه الوصفه هذه وتلقاو عليها استحسان. وحاجه واحده اخرى كي اللي غيسولني يقول لي مده الاحتفاظ ديال هذه الوصفه هذه، يستحسن انكم كل خطره من تبغوا تستعملوها انكم تجدوا، ما كتاخذش وقت كتير
ومكونات يعني ساهلين وبساطين، لا داعي انها نخليوها واحد المده ولا نديرو في واحد القريعه ونحتفظوا بها، هي ما غاديش تخسر، ولكن يستحسن. انا كنفضل ان من بغاو نديرو الوصفه نديروها الوقيته اللي غادي نبغيو نستعملوها، نخلطوها ديك الساعه ونشربوها. كيف ما ذكرت لكم الطريقه ديالها، يعني تاخذوا معلقه وتنعسوا، يعني ما تشربوا من موراها لا مال حتى شي حاجه، باش الفوائد ديالها والمنافع ديالها والدور ديالها يدير خدمته في ديك الوقيته. وان شاء الله بالشفاء لكم كاملين ان شاء الله يا ربي. وصلنا للنهاية ديال الفيديو، نتلقى ان شاء الله مع فيديو جاي ووصفة جديدة. يلا احبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.